ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل لنا ومن يضلل فلا هادي لنا ولا أن لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسله بالحق بشيرا ونذيرا ودعائيا الى الله باذنه وسراجا منيرا فقد قال الله تعالى في

الرحمن الرحيم للعلوم الإسلامية. إِلَيْكَ الْكِتَابَ بالحق لتحكم بين الناس <applause> ما أراك الله ولا تكن للخائنين قصيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الجامعة